قصة طه يعني ما السقف ايضا مثل ما هو، ما تغير. هذا اللي السقف سولف لكم عليه الحجي؟ لا، هذا هم ذنبي. هذا التنور يعني من كانت تستعملها العائلة العراقية يا شيخ، موجودة هي مصفاة هسه اللي يصفون بها. يعني الماء نسحبه احنا للخارج.